قد يكون الشخص هو الأعظم لكن المعالجة ضعيفة، وقد يكون الشخص هو الأدنى ولا يوجد في الأنبياء دني، والمعالجة إيه؟ عالية، لأن المعالجة معالجة بشر. فمش معنى أن المعالجة أنا بطرح طرح أستاذنا على الملأ، فبالتالي أنا هنا أقيم الأداء الأدبي، مش أقيم مين؟ الشخص نفسه. يعني كان بيقول أحدهم في كتاب لمايكل هارت اسمه الخالدون 100 أعظمهم محمد، فهو بيقول اللي بيترجم الكتاب، لا ده مايكل هارت، مايكل هارت ده لما أنيس منصور ترجمه حوله لهذا الاسم، مايكل هارت قال الخالدون 100 أعظمهم محمد. فالمهم اللي ترجم الكتاب قال لولا أن المؤلف الأمريكي حط محمد في الأول كنت أنا أحط كونفوشيوس. هذا هو بيفكر بهذا الأسلوب. إذا هناك مرجعيات داخلية تفرض نفسها على مين؟ على الكتب. ده سليم، اللي هو مايكل هارت ده سليم، يهودي ده سليم، معاك 30 درجة. لا هو مش هنخوض في هذه التفاصيل لأن ده مش في مسار العملية التدريبية. المطلوب مننا ان احنا واحنا بنقرأ كتاب، انا كمدرب وانا بقرأ كتاب افصل ما بين المرجعية الشخصية والمرجعية العلمية. هل المؤلف ده حط لي مزورة ولا اللي محطوط ده اجتهادات شخصية؟ اغلب كتب التنمية البشرية اجتهادات شخصية، اغلب البرامج التدريبية اجتهادات شخصية. فارجوكم مش عايزك تبقى مدرب مجتهد، عايزك تبقى مدرب محترف. مدرب محترف ايه معياره؟ يحط للمتدربين المزورة. جاب مقياس هيرمان وحطه للناس، جاب مقياس السيادة الدماغية وحطه للناس، جاب المقاييس الجديدة بتاعت مركز الإبداع الفكري وحطه للناس. مجلة عالم الإبداع هتلاقوا فيها مجموعة من المقاييس العلمية. لازم يبقى عندكم على الهارد بتاعكم أو على اللاب ملف اسمه مقاييس علمية، بحيث طلبت الدورة في أي مكان يبقى معاك إيه؟ المزورة. أنت ممكن أساساً ما تدربش إلا على مين؟ المقياس، واشتغل عليه 3 ساعات. أنا هيرمان بديه في 21 ساعة، فخليني أوزع المقياس وأقعد أشتغل. فالمقياس ذات قوة، وعشان نخرج بره مساحة 30 درجة. مين اللي قال؟ أيوة الجدال. لأن لما أحط منظورة علمية غير لما أحط إيه؟ اجتهادات. والله أنا وجهة نظري كذا، وأنا وجهة نظري كذا، وأنا وجهة نظري كذا. وسائل الإقناع لازم ننجز، نسرع شوية. وسائل الإقناع الوسيلة الرابعة الفعل. الفعل زي إيه يا جماعة في القاعة التدريبية؟ ورش العمل، تمارين، الحوار، التدريب العملي. ان انا اقول لهم، يعني مره كان عندي دوره في مكتبه مصر العامه، فالدوره عن الذكاء الاتصالي، الذكاء الاجتماعي يعني. فاديت للمتدربين مهله 25 دقيقه ينتشروا ويتوغلوا في المكتبه او الشوارع المحيطه بها ويرجعوا باكبر كم من العلاقات. واضح كده اللعبه؟ هذا بقى القطه ما بتكذبش. ذكاء اجتماعي التعرف على الغرب. فتخيلوا واحده رجعت معاها 27 علاقه في 25 دقيقه. واحده رجعت مكتئبه. يا دكتور طلعت للاداريه اللي فوق اللي قاعده على الجهاز، عايزه اتعرف على حضرتك. انت مالك؟ فالمجتمع مش سهل. لا بس معلش يا دكتور، السيدات اكثر قدره على عمل العلاقات، على الاقل انت ممكن يعني ده اسمه ايه؟ اللي قاله ده اسمه ايه؟ شماعة. غير شماعة، شماعة دي بتاعت محلات. مرجعية داخلية. هذه قناعة خاطئة 100%. احنا اعلى CQ في العالم موجود عند 3 رجال. الحمد لله رب العالمين. انا عارف المقدره على التعرف على الناس، بس هم هذا اسمه ايه؟ مش عارف. تاني
مرجعيه داخليه، دافع عن الراي برايه برضه الشخص. المعلومه الاولانيه اللي حضرتك قلتها، بس حضرتك طب اقول بس المعلومه الاولانيه قبل ما تديني المعلومه الثانيه. المعلومه الاولانيه بتقول ايه؟ حضرتك بتقول ربنا يعزك، حضرتك بتقول ان النساء اكثر قدره، لا توجد عندنا دراسه علميه بتقول كده. بس احنا مشكلتنا شرع مصر مين يا عم؟ عيب بقى لما مدرب محترف يقول الكلام ده. انت مدرب محترف. حضرتك لو مشيت في الشارع سوري في اللي انا اقوله، لو واحد انت درست statistics، خلاص لا تتحدث. الستاتستكس يعني ايه؟ احصاء، يعني قياس ورصد، يعني لازم اخد عينات عشوائيه من عده طبقات مجتمعيه، من عده اعمار، من عده مهن عشان اطلع بنتيجه. تعرفين مقياس هيرمان عشان ينزل ميدان العمل اتطبق على كام بني ادم؟ حضرتك ممكن تطبق 1,225,000 شخص من عده دول. طب كم واحد قام على البحث؟ 100 عالم درجه PhD اللي هو استاذ دكتور. فانت لو شبكه علاقاتك، استاذنا مثلا لو شبكه علاقاته 500، فانت اكتر بكتير. واضح كده الفكره؟ لا يقول ما ينفعش اعمم، ما ينفعش انطباع جزئي اخليه انطباع كلي. نرجع تاني لميدان الفعل. اذا انت ممكن تبعت الناس تفكر بقى، والفكره دي جات لي فين؟ وانا داخل القاعه جات لي فكره، ما انا اسرحهم واشغلهم ويقول لي بعد شويه ايه؟ عشان انا بتكلم دلوقتي عن ذكاء اجتماعي، الكلام سهل على الترابيزات، لكن لما يروحوا يشتغلوا ويرجعوا ايه هي حضرتك؟ ايه هي مين؟ هذا في نقلة أخرى يا أخي. أنت نكمل فالفعل، أكمل بس الفعل، أكمل الفعل. في الفعل طلبت منهم يروح كل واحد يجيب هدية يحبها الشخص اللي جنبه دون أن يسأله. واضح كده؟ وبالفعل راحوا وثلاثة جابوا لي هدية. فحلو منطقة الفعل دي احنا بنرزق في نصها. فبالتالي الفعل مهم، لأن الكلام النظري سهل. سهل تتكلم كلام نظري، الأصعب تتكلم كلام علمي. سهل تتكلم كلام علمي لأن أنت حافظ، الأصعب إن أنت تتكلم كلام تنفيذي. يبقى في الكلام النظري، الكلام العملي، الكلام الايه؟ التنفيذي. وبالتالي أنماط البشر نمط تلقائي يقتنع في الحال. دول بيمثلوا حوالي ربع القاعدة. متى قلت فكرة أنا موافق. يا سلام، ده نمط إيه؟ ده أنهو في الستة؟ أنهو في الستة؟ تقول لي مرجعية داخلية. متكيف. البالغ. الفطري يا مفتري. ده انت عندك ترابيزه على شمالك وترابيزه على يمينك عليها فطري مطلعين روحنا. واضح كده؟ مين ومين؟ المتكيف والبالغ، بس نوعا ما، لكن اسرعهم مين؟ المتكيف. رقم 2 عدد المرات. لا يقتنع من اول مره. لازم اعمل ايه؟ التكرار. طب كم مره تكرار؟ من 5 ل 7 مرات. طب بنفس الاسلوب؟ لا، نوع. يعني انا مثلا عايز ادرب اطفال على قيمه تنظيم الوقت. هجيب لهم قصه عن تنظيم الوقت. قصه اقريها لهم. ولوحه عن تنظيم الوقت. وفيديو عن تنظيم الوقت. واديهم وقت وادي لهم. يعني مثلا كابتن احمد شوشه بيعمل ايه في الطلبه؟ مثلا المرحله الابتدائيه جايب ال5 طلاب، والاستاذه اسماء الهند جايبين ال5 طلاب ومدي لهم مثلا 7 مهام. ومطلوب المهام دي تنجز خلال 3 ساعات. وهم يديروا وقتهم. فهنا لازم يحددوا لهم قائد، لازم يوزعوا الادوار، لازم واحد يقوم باكتر من دور. واضح هذه المهارات؟ يبقى انت كده بتنمي المهارات عن طريق مين؟ اللعب. وعدد المرات ان انا كده مره لعبتهم، مره وريتهم، مره كلمتهم، مره عملت لهم مقياس، مره اتفقت مع امهاتهم يكلموهم. التنوع هو زاد توليد الخبره الثابته في الوجدان. التنوع هو زاد
توليد الخبرة الثابتة في الوجدان. لما تنوع الوسائل اللي هي الباك سيستم وريله سمعوا خلينا في 3 على مدى فترة من الوقت. في ناس متدربين لا تحسب معهم في نفس القاعة، اديهم مهلة وبعد شوية ايه؟ هيجوا لك مقتنعين، مش كله هيحسن داخل القاعة. رقم 4 الدوام، كل ما يقابلك هيحتاج يقتنع من أول وجديد. هذا نمط مجهد جدا وده موجود موجود وموجود وموجود وموجود. واضح الأزمة؟ فأنت عندك 4 أنواع، واحد تقول له بيل يقول لك أمين، والتاني محتاج تكرر له، والتالت محتاج تديله وقت، والرابع محتاج كل ما تتكلم معاه تقنعه من نقطة ومن أول السطر. وده بيقابله مناديب الدعاية لما يروحوا للطبيب. حد هنا شغال في حقل الدعاية؟ لما بيروح للطبيب، كنت شغالة في هذا العصر، لما حضرتك كنت بتروحي للطبيب لا مش بتاع دعاية وإعلانات. دعاية وإعلان، في ناس كانوا بيجهدوكي وكل مرة كأنك بتبتدي معاهم من الأول. اسمه كرسي إدارة بس هو حضرتك بتاخدي مرتب بالدولار وقاعد على الكرسي. ما شاء الله، احسدوها. وصايا المدرب المختلف. تنوع الوسائل التدريبية ووسائل الإقناع. يبقى لازم تنوع، لازم طبق السلطة يبقى ايه؟ فتوش أو تبول أو تبولة أو فاك. فتوش أو تبولة تسافر لبنان. فاك هنا أن ترى وأن تسمع وأن تنفذ. تكرار عرض نفس المعلومة بأساليب مختلفة على خط زمن الدورة. مرة أقولها لكم بفيديو، مرة أقولها لكم بلعبة، مرة أوصيكم بكتب، مرة أوصيكم بموقع، مرة أوصيكم بالفيسبوك. يبقى هذا تنوع عشان تثبت المعلومة، خاصة في البرامج طويلة المدى. مخزون استراتيجي من المواد التدريبية المدعمة على هاردك الخاص. لازم يبقى فيه ملف للفيديوهات والوقت. ده ملف اسمه الوقت، ده ملف اسمه إدارة الأولويات، ده ملف اسمه كذا، وقاعد تحط في كل ملف ايه؟ حاجات خاصة بيه. هذا المدرب المحترف له هارد خاص وبيبتدي يفهرس فيه. هارد لا يكفي، هات هاردين. هاردين لا يكفوا، هات 3 وهلم جرب. فيديوهات، مسموعات، صور معبرة، صور مصممة، كاريكاتير، ألعاب تدريبية. سؤال ثالث قبل التدريب: كيف أعرض معلومة ب10 أساليب مختلفة؟ يلا مين يلعب اللعبة دي؟ إدارة الوقت. مين جاهز يقول لي 10 أساليب لعرض إدارة الوقت ومش مسموح له بقى؟ يلا اتفضلي. فيديو، كتاب واظبطه انا من نفسي، مثلا ارسم فيه حاجه او كده واعرضها. لوحه. معاك 30 درجة. انت 30 درجة. قصص. اتفضل. 30 درجة. إدارة الوقت ممكن من خلال الصلاة أو صلتها في وقتها. لا، أنا عايز أعرض إدارة الوقت داخل القاعة التدريبية. داخل القاعة التدريبية بالكتب، بالمواقع الإلكترونية، بتحديد أنماط شخصية من خلال تحديد الأشخاص بالوقت، إزاي يتعاقد مع ده، إزاي يقابل ده. ممكن أختار مجلدات ورقية اللي بتتعلق على الحائط. ممكن أختار أفكار خلال وأحدد لهم الزمن معين. ممكن 50 درجة. تحديد وقت البداية والنهاية. 50 درجة. اتفضل. شوف شخصية ناجحة، عارف نجحت عشان ايه معاك 10 درجات. ايه من الأول ايه؟ اتفضل. 20 درجة. تشيك ليست. نعمل ادوار، صور كاريكاتير، صور ايه 20 درجة. لازم تلغوا ايه؟ لابسة. 10 درجات. هي وفرت على نفسها المعركة. انا اقعد اتمزق نفسيا ليه؟ عن طريق لعبه نعملها بدايه وزمن، يعني ننتهي في وقت. ما شاء الله الناس هنا مسالمة. 10 درجات ممتاز. يبقى رقم 1 ان انت تبقى منظم في العمليه التدريبيه. ممكن اجيب لهم فيديو، ممكن اجيب لهم لعبه، ممكن اجيب لهم مقياس، ممكن اجيب لهم مستهلكات الوقت ونعمل تشيك ليست. وصل المستهلك امام الوقت اللي بتستهلكه. ممكن اوزع عليهم بلانر سنوي، ممكن بلانر اسبوعي، ممكن بلانر شهري، ممكن
ممكن اجيب لهم كل الوسائل بتاعه التنظيم واعمل مقارنات. لو سمحت هنوزع عليك الوسيله كذا واذكروا لي ايجابياتها وسلبياتها. ممكن اجيب لهم فيلم من افلام ناشونال جيوغرافيك واخد منه مقطع وابتدي اجري بخصوصه حوار. ممكن اجيب دوره اخرى اشتغلها مدرب اخر محترف في هذا المضمار واعرضها على الناس لمده ساعه ونص، كل تلت ساعه اوقف واعمل ورشه عمل. واضح حد التبادل والتوفيق. للتوسع في الاساليب في كتاب حملوه من على النت 333 طريقة للتدريب والإلقاء المؤثر. 333 طريقة للتدريب والإلقاء المؤثر. رئيس مجلس إدارة مركز التفكير الإبداعي بالإمارات دكتور علي الحماد. وهسألكم عليه المرة الجاية. 333 ممتاز. ده رائع. ما انا كنت هقول لهم ده المره الجايه. انت كل حاجه سابق، حسبي الله ونعم الوكيل. انت اللي جايبه 30 درجه. هم دول فعلا افضل مرجعين عندنا كمدربين محترفين. 3 3 و3 5. هو جاب 3 5 وهيحمل النهارده 3 5. ده ازاي تجودي نبره الصوت بتاعتك ولغه الجسد والايحاءات والايماءات وازاي تعالجي التردد وازاي تعالجي ضعف الثقه في النفس. ف 555 وصف. دكتور علي الحماد. الاثنين 3 3 و3 5. هذا من اهم 10 مراجع في العالم للمدربين المحترفين. 3 3 هتحملوه من على النت، 3 5 هتسالوا الراجل ده جابه منين. نقرر ونكرر. ممتاز. هناخد استراحة بإذن الله. استراحة مدتها نصف ساعة ونرجع نكمل البيتا بروجرام.